مثلا في ماتريكس بالدارجه، ما فيهاش الشك، باغي دير واحد glow up جذري غيبدل لك حياتك اولا واحد التغيير في المظهر ديالك. عارفك ولد الشعب وخاصك شي حوايج بساط، فجيت اليوم باش نعطيك شي حوايج باش تهلا في راسك بلا مجهود كبير ماديا. قبل ما نبداو، خاص يكون عندك جوج على الاقل من هادو: انضباط، الصبر. حيد العكز والاهمال وكون صارم مع راسك. فإلا وجدتي راسك نقدروا نبداو. wait wait wait، بلاتي، نسيت داك ال plan ديال دوك الناس اللي كيقول لك ان العناية بالذات اولا تهلاي في راسك راه غير ديال البنات. what؟ واش من نيتك الصاط؟ ها انت قارن غير بين هاد الزوج. و اصلا هاد خونا اللي كيقول بحال هكا غتلقاه مدير والو في حياته وكيحبط الناس اللي باغيين يزيدوا لقدام في حياتهم. المهم، فيديوهات بحال هكا صراحة كيحتاجوا مجهود كبير. ما تنساش ديك like وديك subscribe. نبداو، بسم الله. نبداو بالانطباع الاول اللي فيك هو وجهك. غندويو على كل شيء وغنعطيك الحل ديال حاجة بحاجه. غنقسمو لستة ديال parties. شعرك الا كان رطب فتبارك الله، الله يخليه لك، اما الا كان جاف فضروري دير واحد skin care routine طبيعي. وواحد الخطا اللي كبير صراحة بزاف وهي البروتين اولا اللي كنسميوه الترطيبه. فبلا ما تفكر فيه، فواحد معلومة نسيت فين سمعتها صراحه، قال لك اصلا في الاول كان تصنع غير باش يحيدوا واحد الريحة خايبة ديال بزاف الجثث الحيوانيه. الا ما تيقتينيش دخل بحث راسك. وفيها واحد المادة خطيرة على المسام ديال الطبقة الجلديه. حاول ما تبقاش ديرها ولا عمرك درتيها مزيان. حاول تشري واحد الزيت ديال الكوك، هاد ال product زوين صراحة بزاف، وديرو من بعد كل تحمحيم. والشامبو ديرو غير ثلاثة المرات في السيمانه، ولكن ما تكونش متابعه، بحال درتي نهار اثنين ما ديروش نهار ثلاث حتى نهار الخميس اولا الاربع. دوزو للحسانه. غنعطيك الاساسيات ديال الوجوه المعروفين. فإلا كان وجهك oval فغير واحد dégradé من الجناب مع واحد passe-quatre راه مزيانه، وإلا كان triangle face فنصحك بهادي اولا هادي، وإلا كان مربع فهادي قاضي الغرض، غتجي معاك الحلوى. اخر شكل هو المستطيل، هادي راه ناضيه، غتجي معاك ناضيه. من الشعر غندوزو للبشره ديالك. شوف، عارف الحبوب خرجوا لك عقلك، ولكن راه ضروري من المجهود ديالك. الغلط الاول هو المحيط ديالك. الا كنتي ما كتحل سرجم، ما كدير شي معطير، ما كتجمع بيتك، فهادشي كافي باش كل نهار كتنوض على شي حبوبه في ال centre ديال حجبانك محسوبة بالسنتيم مسمومه. المهم، قلت لك البكتيريا كاملين كيتجمعوا في المخدة ديالك، فحاول كل سيمانه بدلها اولا صبر الغطا ديالها. وباش تحيد دوك الحبوب، كما قلت لك غدير واحد skin care routine في الصباح بشي gel lavant، والا ما كانش غسلو غير بالماء، ومنين تسالي تزيد عليه واحد المرطب بحال نيفيا. والا كانت البشرة ديالك دهنية دير العسل في البلاصة والمناطق اللي لقيتيها لامعة وخليه شي 5 دقائق، ها هو نفعك النحل. وفي الليل ما تنساش تغسل وجهك بحال الصباح، ولكن غتزيد واحد ال product اللي كيسميوه vitamine C اولا شي نيفيا من عند الوالده، صافي. وإلا كان تحت عينيك زرقين راه جوج معلقات صافي، انت تهنيتي منهم، غديرهم في فريغو قبل ما تنعس وحطهم تحت عينيك منين تفيق في الصباح. ندوزو للمشكل اللي تقريبا عند الاغلبية في هذا الفصل مع البرد واللي هو هذا. شوف، بغيتي تخلص من تنشيف الفم، ما عليك غير بفازلين، منتوج خارق العادة حتى المرتبة الاولى من بعد بوماده الصفراء، ترى بزاف. وإلا كان عندك شوية ديال الفلوس شري هذا اللي سميتو واقيلا بلسم الشفاه، وصراحة عاوني بزاف. شوف، اخر حاجة في الوجه واللي هي ال jawline muscles. حاول ديما تخلي في جيبك مسكه، ومنين تكون كتمضغ شي ماكله اللي قاصحة حاول دير فيها من 20 حتى 30 مضغه، وحاول دير ال mewing، غيساعدك بزاف في الجهاز التنفسي ديالك وحتى ال jawline muscles. ببساطة غتحول الطريقة ديال لسانك، حاول تقول ان وسد فمك. منساوش واحد الدراسة اللي غريبة صراحة، هي سد فمك بسكوت اولا شوف دير لها. المهم، سد فمك قبل ما تنعس حقاش التنفس من انف كيساعدك بزاف. ها دابا ندوزو للشكل ديالك اولا فورمتك. في واحد الدراسة لقاو باللي الجنس اللطيف او النساء كينجذبوا اكثر للراجل اللي عنده جسم بحال هذا. فإلا كنتي غليظ اكثر من القياس اولا رقيق اكثر من القياس فدخل la salle. وكما قلت لك في الاول ديال الفيديو، الصبر حاجة مزيانه في كراجل اولا الاستمراريه. واحد الرياضة زوينة صراحة والاغلبيه بداو بها قبل من الحديد واللي سميتها ال calisthenics. زوينة بزاف. نعطيك بعض الامثلة اللي بداو بها بحال بيسوما، هباط وبزاف. المهم حاول تدخل la salle ودير داكشي اللي كيقول لك ال coach ديالك وطبقه بالحرف، وما تنساش تشرب الماء اللي ضروري وضروري بزاف. هبط على 3 حتى 4 يطرو في النهار، واصلا مزيانه لتا البشرة ديالك. شوف، الا كنتي داك الشخص اللي ما خدام، ما كيقرا، ما متبع شي مجال، فانت هنا غتكون ضربتي كلشي في الزيرو، خصوصا في هذا الوقت ديال الاضرابات. حاول تستغل الوقت وتبع شي قنوات تعليمية في يوتيوب. بصراحة سهل علينا العيشة بزاف والله. ما تكونش انت بحال 90% ديال الناس اللي واخا يسمعوا هادشي وكياخدو غير جرعة من ال motivation وكيمشيو. بغيتك تطبق هادشي من مورا هاد الفيديو. ما علينا، حاول تطور راسك في المادة اللي عندك فيها مشكل. بحالي انا عندي مشكل مع ال maths، كنحاول نفهم كل درس بوحدو ونعطيه حقه. بقيتي حتى لهنا يعني ما تخافش، راك غادي مزيان وفي تطور كبير. And I love you bro in Allah. نكملو. اخر حاجة هي اللباس ديالك. صراحة هاد اللباس عمرني دويت عليه، حقاش انا اصلا ما كنتش مهتم به بزاف، وهي حاجة كنلقاها كنلبسها، ولكن خاصك تنسق الالوان بطريقة مزيانه. غنعطيك بعض الاساسيات. حاول تشري ديما ال simple، بحال شي هودي في البيض ووحده في الكحل وجوج سراول جين وجوج sport، وال baskets غتشري شي وحده بيضة كامله، sneakers وشي shoes مع هاد البرد، وغتزيد واحد ال sport. هادشي كامل تقريبا غتشريه غير من البال المساند الرسمي لولاد الشعب. هاد الفيديو عطيتك الاساسيات لتحسين المظهر ديالك، فما تنساش دير واحد like و subscribe to my channel. الهدف ديالنا نوصلو 2K في الاخر ديال هاد العام. Peace and love. متنساش تهلا ليه في راسك.